ديما الجديد. اليوم عندي لكم ال design الاخر في جوهره بواحد الثمن راه ما يمكنش. خليك معايا اختي، شوفي لي اختي على الوانات كيفاش دايرين فيها. تلفوك اختي اللوان، انا فكرتك ما تنسيش commentaire و partage، وقولي لي في commentaire شنو بغيتي نصور لك في الفيديو الجاي ان شاء الله. العبار ديالها 3 متر وربع على متر و20، العبار ديالها وافي. القفطان، تكشيطه، قميص، كتجي واعره. شوفي معايا اختي الوانات كيفاش دايرين. هذا ال saumon، هذا راه ال design الاخر اختي في جوهره، راه كلشي كيقلب عليه. هذا ال blanc cassé، شوفي معايا هذا اللوين هذا كيفاش داير، vert eau. ما تخافيش اختي من الصقلي ديالها لا كحال، la qualité ديالها راه زوينه، ما تخافيش منها اختي. التمازه هذه اختي ما كتبينش. شوفي معايا اختي هذا المسكي، هذا ال blanc cassé، واللي دوزت الاول راه مسكي. هذا هو الفرق بيناتهم، ما كاينش شي فرق اللي هو كبير بزاف. شوفي معايا اختي على الالوان كيفاش دايرين. كاين هذا واحد الخضر بارد. بالنسبة للعنوان ديالنا، حنا كاينين في كازا، الحي الحسني، شارع سيدي عبد الرحمن. غتواصلي معايا اختي في الواتساب، راه نصيفط localisation. مرحبا والف مرحبا. هاك اختي شوفي معايا هذا ال bleu roi، هذا اختي design جديد، والثمن ديالو شحال؟ 200 درهم لاله، 200 درهم. وفين ما كنتي توصلك الامانة ديالك حتى للدار، وحتى توصلك عاد تخلصي فين ما كنتي اختي. شوفي معايا كاين معنا هذا الخضر هذا راه خضر foncé، كنتمنى يكون بان في التصويره مزيان. كاين هذا واحد ال vieux rose، واحد ال rose اللي هو بارد، الله يكون بان في التصويره، ما يكونش باين لكم blanc cassé. وكاين هذا ال corail. شوفي لي اختي هذه جوهره ب design جديد اختي، شوفي لي اختي. وبقى معنا هذا الخضر هذا، ومرحبا والف مرحبا.